مهمة عزيز أخنوش المسجلين في نظام التغطية الصحية إلى أداء المساهمات المحددة لكل منهم للاستفادة من الخدمات المرتبطة بهذا النظام. كما حذر من قال إنهم مندسون في نظام الرميد لتصحيح أوضاعهم قبل أن يكشف الغطاء عنهم، وفي رده على مداخلات الفرق البرلمانية بمجلس المستشارين حول تفعيل ورش التغطية الصحية والاجتماعية بالمملكة. قال أخنوش إن على الحرفيين والتجار الفلاحين المسجلين بالنظام أن يفهموا أن التغطية الصحية هي مسألة تضامنية، وعليهم أن يساهموا قبل الاستفادة من خدماتها. وأضاف أخنوش: لا ينبغي أن ينتظر أحدهم أن يمرض ليقوم بالمساهمة، حين ذاك سيكون الأوان قد فات، حسب قوله. وتابع قائلا: حينما يستفيد شخصا ما أثناء مرضه فعليه أن يعلم أنه هناك أشخاص الصحة كيخلصوا عليه، فإذا مرض هؤلاء سيؤدي عنه المريض الذي شفي. ويقول أخنوش إن هناك أشخاص أجرتهم تبلغ 10,000 درهم شهريا، لكنهم يختبئون في نظام الرميد لكي تؤدي عنهم الدولة 150 درهما كمساهمة، في حين أن العامل الذي لديه الحد الأدنى للأجور يساهم ب300 درهم شهريا من عرق جبينه. وأوضح أخنوش أن هناك أشخاص كانوا سالسين في نظام الرميد، لكن المنظومة الجديدة ستكشف الغطاء عنهم وكل شيء غادي يبان. دعا هؤلاء الخروج طبعا قبل